تعالوا مع بعضينا نشوف السؤال ده. 32 years old woman presents with tachypnea, tachycardia, في dyspnea, cough with threads of blood, wheezing, prolonged expiration, multiple painful erythematous lesions on the limbs for the past month. يعني معاها شهر عندها هذه الأعراض الرهيبة في الشست، dyspnea وcough وthreads of blood وwheezes والسكين ليجنز واضحه ان هو painful erythematous lesions على ايه الرجلين او الليمبس. بلاد تيستنج لقينا ايسينوفيليا. دي من الحاجات اللي لو تفتكروا الساركويدوزس كنا لقينا الليمفوسايتس عاليه. مثلا لو في انفكشن بايوجينيك هنلاقي النيوتروفيلز. هنا لقينا ايسينوفيليا. كل دي بتساعدني في تشخيص حاجات معينه. ولقينا بايلاترال pulmonary infiltrates في الليمف نودز وفي اللنج اكس رايز في اللنج تيشو. What is the most appropriate next step in diagnosis؟ اما شوفوا هذه الحالة اتجاهها كده حاجة كولاجين ديزيز وإيميونولوجي. يعني الحاجة اللي تيجي بمالتيبل تيشو افكشن كده، منها اللنج متاخده وفي سكين ليجنز معاها ده، وايسينوفيليا ده حته في سكه ايه ومجموعه الايه الكولاجين ديزيزز. يعني الكومباينيشن ده كده على بعضه حاجه في حاجات الايه الانجايتس في كولاجين ديس اوردر، ايميونولوجيكال ديس اوردر. فانا لازم مخي يروح ايه ومعاه يبقى انا عندي لنج وعندي سكين وعندي ايسينوفيليا. ده حاجه كولاجين محتاجه سبيسيفيك ايميونولوجيك تيست. هي الحقيقه هذه الحاله بالوصف ده اللي عندها ويزس وديسنيا وكوف وإريثيماتس ليجن على السكين وايسينوفيليا وبالمونري انفلتريتس، دي تيبيكال حاجه اسمها تشيرش ستراوس سيندروم. هي فاريانت من البولي ارترايتس نودوزا. لما تفكروا فيها بيقول لك السكين في حاجه بوتش، ده احتمال بولي ارترايتس نودوزا ستايل. الايسينوفيليا مشهوره مع البولي ارترايتس نودوزا، بس اللنج انفلتريتس لما بتحصل معاها بتسمى تشيرش ستراوس سيندروم. يعني بس ايه بندي فكره، وهي بقى اصبحت ديزيز انتيتي لوحدها فيها نوع انتي بوديز مخصوص بيبقى بير نيوكلير حوالين كده ادي الانجايتس والانفلاميشن زي البولي ارترايتس شبهها جدا في الباثولوجي، بس واخده اللنجز. وانواع الانتي بودي بيبقى بير نيوكلير حوالين الايه النيوكلياي كده هو بتاع المترصع حوالين في البريفري. بير نيوكلير انتي نيوتروفيليك سيتوبلازميك انتي بودي اللي هو البي اي ان سي اي ده، بير نيوكلير انتي نيوتروفيل سيتوبلازميك انتي بودي. هو ده اللي بيشخص لي ايه التشيرش ستراوس سيندروم. يبقى انا عندي هنا هوت ايه، يوم ما الاقي الكومباينيشن اللي احنا لسه شايفينه مع بعضينا ده هوت اللي هو اللي هرجع لها تاني الحاله وومن في السن بتاع الكولاجين ديزيز اللي هو 32، ده كومن قوي في الكولاجين، معاها شيست افكشن ويزس وقاف وديسنيا وفي شويه بلاد وإريثيماتس ليجنز في الجلد وايسينوفيليا. دي تمشي مع حاجات البولي ارترايتس دوزا، بس طالما في لانج بقت تشيرش ستراوس سيندروم. ولقينا انفلتريتس بتؤكد اللانج انفولفمنت. فكرنا في تشيرش ستراوس سيندروم وعملنا ايميونولوجيك تيستس اللي هي ايه بيري نيوكليار، بتبقى مترصعه انتي نيوتروفيل سيتوبلازميك انتي بودي. هو ده اختصاره وهو ده اللي بيشخصها. ودي جرانيولوميتاس فاسكولايتس، هي فرايتي من الايه بنت عمي يعني او الاخت الصغيره للبولي ارترايتس نودوزا. بتبقى فاسكولايتس جامده قوي معاها، بتضرب في الفيسلز والانفلاماتوري تشينجز في اللنجز تعمل ازمه. مشهور، ادخلوا على البولي ارترايتس نودوزا عندي هتشوفوها بالمونري انفلتريتس، راش، ماسل بين، وسيجنيفيكانت ايسينوفيليا معاها. دي الكاردينال فيتشرز بتاعتها بتيجي زي ازماتيك اتاك، انفلتريتس في اللنج، راش في السكين، وويكنس ماسل بين مع ايسينوفيليا. دي على طول افكر تشيرش ستراوس سيندروم اللي هي الاخت الصغيره بتاع مين البولي ارترايتس دوزا اللي معاها لنج انفولفمنت. واعمل بيري نيوكلير انتي نيوتروفيل سيتوبلازميك انتي بودي هنلاقيه بوزيتيف مع التشيرش ستراوس سيندروم.
ونشوف السؤال القادم مع بعض.